بيرسي تاو الجنوب افريقي علشان تاو تاو تاو. وبص شوف الرواية بلمسة عفوية من بيرسي تاو علشان تاو. بابانا بابانا بيرسي تاو. مش هيرد على واحد بيلعب الثلاث ورقات. عيب اقول لك كلام كبير يا امير بيتقال عنه في اوروبا وهنا وهنا. عيب انا مش هخش معاه في هذه المهاترات يا امير. مستحيل ولا هنزل المستوى لهذا المستوى. فانا كنت بقول حقائق علميه. مش بقول حاجه اخجل منها. وعلى فكره يا امير اخر حاجه بس اقولها لك. اخر حاجه ساعه حصلت الازمه دي يا امير جبنا تسجيل من غرفة الفار. ماشي. ولقينا ان محمود عاشور صحيح 100%. وطلبنا من الاتحاد يذيعوا ده على الرأي العام. الاتحاد رفض. ليه؟ لا اعرف ليه. هل بقى خوف من النادي الاهلي؟ الاتحاد هو اللي رفض. خوف من الاعلام؟ خوف من حد؟ الله اعلم. رفض. ولو عارف مين في الاتحاد رفض يا كابتن؟ مين في الاتحاد اللي رفض؟ اتحاد الكرة رفض ان احنا ننشر هذا على السوشيال ميديا. يعني في مسؤول بعينه حضرتك تواصلت معاه ورفض؟ طبعا اتحاد الكوره. ايوه في شخص معين يعني ولا مش حابب تقول اسماء يعني؟ يعني اتحاد الكوره يا امين. طيب ماشي. هو لازم. اهلا كابتن عصام احتواء وروح على البروتوكول. انت فين يا جدع؟ الزمالك من غيرك هينزل درجه ثانيه. الاجيال الثانيه والله ما كانوا لعبوا، والله ما يلعبوا، والله ما ينزلوا والله ولا احتياطي. التقسيمه مش احتياطي. التمرين في التقسيمه مش هتلعبوا. الناس دي لو ايام مانويل جوزيه والله ما هتلعب ولا هتخش السكور. بس احنا دلوقتي عشان ما فيش مواهب، مفيش مواهب ومفيش دوري ومفيش اي حاجه، فكل واحد شادد حيله، لكن كلها شبه بعض. عامل لهم اعلانات وبتاع ما اعرفش على ايه ولا اعلانات ومن الاعلان 5 مليون وده 4 مليون وده 3 مليون. يا عم امام عاشور كان معانا لما اتغلبنا في القاضيه عمل اعلانات. هو امام عاشور ماله مال القاضيه؟ ده ما كان معانا وما اتغلب. ومحمد منعم كان في البنك الاهلي بيتعمل له اعلان. يعني واحد حسين الشحاته طلع عين اهله ما تعملوش اعلان. الشناوي ما تعملوش اعلان. تاخدوا الاثنين، واحد كان في البنك الاهلي واحد كان معانا يعمل اعلان. انتوا بتضحكوا على مين؟ انا بقول لك ايه بجد بتضحكوا على مين؟ بتضحكوا على نفسكم؟ ما كله ماشي غلط. ده الواد قفشه على دي الواد قفشه الاعلانات اللي هدعي عليها. الواد قفشه هي دي قال كلمه كابتن. قفشه قال كلمه كابتن. قال له انت شوف مين بياخد احسن لاعب في المباراه. وايه وصاحب اللقطه عنده حق، والله العظيم كان عنده حق فعلا. قال كده. الله يسامحك يا قفشه، خليت اللي يسوى واللي ما يسواش واللي ما يسواش يتكلم علينا. حاضر عالمي كمان. وفي الكابتن سيد مراد وفي كمان الكابتن تامر دوري اللي هم محاضرين معتمدين. ده تامر دوري محاضر في الفيفا. فالكابتن سيد مراد المسؤول الفار وقتها قال له ازاي انت تحرك الخط؟ عاوز تخلي خط المدافع كده، لما تحرك معاه المهاجم نفس الاثنين مع بعض. هو عاوز يحرك واحد بس. كانت مباراه للاهلي يا كابتن صح؟ والله ايا كان المباراه. لا انا بتكلم حضرتك قلت كده. وعلى فكره يا امير كل التقدير للنادي الاهلي. وانا ما عنديش مشكله مع النادي الاهلي. ما هو ده السؤال اللي انا كنت عايز اساله لك. في الحقيقه الناس كلها بتقول ان الكابتن عصام فتاح عنده مشكله مع النادي الاهلي. انا ما عندي كده استند الواقعه دي يا امير. اتفضل يا كابتن. طب استنى عشان تعرف الناس ظلمه اللي قالوا ده ظلمه او بيحاولوا يدخلوني انا مع الاهلي والزمالك والتحكيم. انا على مسافه واحده وراجل يا امير يحط تحتها 100 خط. لا حد بيمليني حاجه ولا حد هيقدر يستغلني. تمام. لا اهلي ولا زمالك. انا واحد بالنسبه للاثنين، والاثنين بنتشرف بيهم ككوبايه الكره المصريه. أكيد. انت بتزعق ليه يا جدع؟ انت توطي صوتك. انا مش هوطي صوتي. وطي صوتك انت. حذرت قلت لكم يا جماعه بعد اذنكم امام عاشور من اهم اللعيبه في مصر. دلوقتي ينزل الملعب زيه زي لعيب، ما بيعملش حاجه خالص ولا بيجري ولا قادر يجري ولا في الطراوه خالص. والدليل حتى المنتخب الاولمبي لما فكر ما فكرش فيه. مش ده كمان اهم لعيب في مصر واحسن لاعب في الدوري وكل شويه ياخد احسن لعيب. امام عاشور لما الكهرباء النادي الاهلي يعرضوا للبيع ويمشيه امام عاشور هيمشي وراه. وافتكروا الكلمتين دول وما بقولش كده ولا عشان حبيبي ما اللي يمشي. هو النادي الاهلي ما بيقفش على حد. لا هو بيبعت رساله في منتهى الخطوره. انا معاك يا كابتن بس اللي عايز يمشي. اللعيب الكويس اللي هو فيه امل ولعيب ممكن يبقى هايل لمنتخب مصر طبعا ويمتعك كوره.
لما ياخد منحنى مش سليم ده، لا ده كلنا نتكلم مش طبعا انا بتكلم. وبعدين هو واحد مشي او زميل ليا مشي، انا اضحي انا بمستقبلي ولعبي العقليات يا عيني مش زينا، مش زينا دول. العقليات مش زينا، الاجيال اللي طالعه دي مش زينا، صعب التعامل معاها. انا بشكر كابتن خالد بيبو ان فعلا مسيطر اوضه اللبس، اوضه اللبس فيها كوارث. يعني عايز دي رساله بوصلها ان اي حد لما مدير يا جدعان ناقل الكلمه، انت ضارب تريبيل 2 مللي، ازاي هو مسيطر على اوضه اللبس وفيها كوارث؟ معنى ان فيها كوارث ان هو مش مسيطر على اوضه اللبس. قالوا كلمه. بريرا ماشي كده خلاص مع نهايه عقده. عاوز اسالك سؤال. ماشي كده قبل ما اجاوب يعني. اوكي. ليه مشيته كلاتنبرج؟ عشان السؤال ليه مشوه؟ اللي انا فاكره ان هو الراجل ما كانش متفرغ، وان الاداء المستوى بتاع الحكام ما كانش افضل حاجه. هل كان في اسباب اخرى؟ عاوز اسالهم بس مسؤولين اتحاد الكوره. الاتحاد السعودي لما سالتوهم وانتوا في السعوديه قالوا لكم ايه على ماركه كلاتنبرج؟ وانتوا برضه صممتوا التعاقد معاه. كان الكلام سلبي يا كابتن. وصمموا انهم يتعاقدوا معايا يا امير. كمل بقى على بريرا بقى، كنت عاوز تقول حاجه على بريرا. بريرا ماشي، هترشح مين مصري يمسك مكانه؟ اولا دي مسؤوليه كبيره يا امير ان انا ارشح. اديني اسم يا كابتن، اديني اسم عشان نفتي. دي صدقني دي مسؤوليه كبيره. حلو ماشي، ما تقول لنا اسم يا كابتن. لكن في ناس كتير عاوزين، في الخبره، في كابتن جمال غندور، في كابتن احمد شناوي، الشباب، في سمير عثمان طبعا، في ياسر عبد الرؤوف. اي حد فيهم تمام، اي حد فيهم كويس، وكلهم اي حد يجي نقف معاه ونخدمه اهم حاجه اللي هيجي يحتوي الزمالك، كل ما الحكم بقى كده يحسب ضربه جزاء للزمالك هو اللي يشوطها. انزل يا زميلي، انزل يا زميلي، مستحيل تكون جيت لغايه اللحظه دي ولسه ما اديتش لايك متين، وتاكد انك مشترك في قناه ما تجرس الكل، شير الحلقه في كل مكان. ولا بينا نشوف عايز اسمعك ايه. لايكات يلا بينا. مودست وحش وانا اتفق معاه. لا وحش ايه يا ابني؟ انت 72 مليون وحش جدا، بس كل مثلا يا كابتن 50 صفقه يعني يطلع واحد كده. مين ده؟ لكن انتوا كل مين ده مثلا؟ بلاش ارصهم لك يا عم. انت خسران 600 مليون. اللي جايب مودست هو اللي جايب اسامه ابو علي. ايه رايك في يا ابني 300 مليون. النادي الاهلي، لجنه الكوره في النادي الاهلي، يا رب تفهم بقول بس. ايه رايك في 600 مليون؟ ايه رايك في اسامه؟ ده فهمه ازاي يا كابتن؟ ده لجنه موجوده دلوقتي. رضا سليم ده مش بيلعب في الاهلي؟ مش مرتاح، عايز يمشي عشان دلوقتي ما بيشاركش. وقفشه هيمشي، وامام عاشور هيمشي. ليه رضا سليم ما بيشاركش؟ وامام عاشور هيمشي يا كابتن. وجهه نظر كولر بقى كابتن. امام عاشور هيمشي يا عم. مين انت كل مره تقعد تقول فلان هيمشي وما بنشوفش حد يمشي؟ بقول لك ايه رايك في مستوى امام عاشور الفتره الاخيره؟ وايه رايك في الجري بتاعه وصحته؟ اخباره كويسين صح؟ لا وجوده زعله في الملعب. امام دلوقتي وحش؟ لا هو كان جامد جدا، وحش جدا. حسيت بيه بقاله فتره قد ايه؟ لما انا اتكلمت، انا فاكر لما انا اتكلمت بقاله قد ايه؟ فاكر يا كابتن مجدي؟ يعني احنا عاجبنا. وقلت وحذرت، قلت لكم يا جماعه بعد اذنكم امام عاشور من اهم اللعيبه في مصر، دلوقتي ينزل الملعب زيه زي اي لعيب، ما بيعملش حاجه خالص. امام عاشور تاني هداف الاهلي هذا الموسم ورا كهرباء. امام عاشور كسبان بطوله افريقيا، كسبان كاس مصر على الزمالك، وجاب جون وعامل اسيست. رجل المباراه في كاس العالم للانديه، واخد البرونزيه بتاعت كاس العالم للانديه. الراجل النهارده مكسر الدنيا مع النادي الاهلي محليا، والاقرب لتتويج بطوله الدوري الممتاز، واللي مش عاجبه يشرب من اي خرار. قاعد كلاتنبرج، يعني واحد قاعد صح كلاتنبرج يبلوم ويكلمه. طبعا قصه مدبره وشيء يعني مش قادر اقول عليه غير انه شيء. طب كابتن عصام ليه نقول قصه؟ هكمل بس. ليه نقول قصه مدبره؟ ما هو دور برضو الزملاء ان هم يسمعوا راي الراجل يعني. بس مش بعدها بساعتين يا امير. المهم انا عاوز اكمل لك القصه يا امير، اكمل لك القصه. اولا انا كنت بتكلم في موضوع الكابتن محمود عاشور. اوكي. فالكلام جاب بعضه ان احنا بنتكلم على الكابتن محمود عاشور واتظلم في عصر كلاتنبرج وحاول يشيله من القايمه، والفيفا غصب عنه رجع محمود عاشور وراح الاولمبياد، ومحمود عاشور رايح تاني الاولمبياد اللي اتوقف فيها محمود عاشور. تمام. فانا قلت ان محمود عاشور اتوقف ظلم وطلعت ضده بيانات ولجنه حكام غير نزيهه، وانا رديت على ان لجنه الحكام انزه من اللي كتب هذا البيان بكتير يعني، لان احنا ناس ما بنخافش غير من ربنا، ما بخافش من حد تاني.
لكن واضح انك بتخاف من ربنا في وجودك. الزمالك واخد 2 دوري ورا بعض، مشيت زي مركز 13. تعال نحاول بقى بالاحتواء وروح البروتوكول. مركز ال 11 ولا بين ال 12. مدرب ارقام، مدرب بطولات هجيب ارقام وطلع مفيش المدرب ايه؟ ارقام. حلو. ارجع بقى يا كابتن مجدي على كولر، لسه هو اللي قايلها اهو. قال لك المدرب ايه؟ ارقام. يبقى ما تقوليش بقى كولر مفلس فنيا، راجل ناجح انا دخل ارقام في فنيا ماليش دعوه بالارقام، ماليش دعوه بقى بالفنيا. انا بكسب ازاي فنيا ماليش دعوه؟ ازاي؟ مش عارف يعني موسيماني مثلا، موسيماني يا عم موسيماني طيب ايه بقى ده؟ مش اللي حصل مدرب ارقام. ايه اللي حصل؟ مدرب ارقام بقى. خلينا عنده. انت هتتكلم على جوميز. ايه رايك فيه بتاع الزمالك؟ جوميز واحمد مجدي ماليش. لا انا كلامي جوميز ماليش دعوه باحمد مجدي. جوميز يمشوا الاثنين. يعني اذا عشان ليه يعني انت قيمتهم بناء على ايه؟ اصل الناس عماله تقول لك ده عبقري. لا انت قيمتهم بناء على ايه؟ انا كابتن مش المدرب اللي ما يعرفش امكانيات لعيبته ووظف لعيبته غلط افشل مدرب بالنسبه لي. ممكن يا كابتن اتجاوز مين اللعيب اللي متوظف غلط؟ وظف كل لعيبه غلط. ازاي؟ جوميز كله. عبد الله السعيد متوظف غلط؟ عبد الله السعيد مره توظف غلط، وبعد كده مره اسمه ايه الافريقي ده اسمه ايه؟ نضاي توظف غلط. نضاي كان جاي مقدم النهارده على مدير شركه الكهرباء، قالوا له تعالى في الزمالك جناح. ان عنوان عنوان النادي كله فرقه الكوره. المجلس ده لما جه قال 1 2 3 4 وهنعمل وهنسوي اي حاجه المجلس ده عملها لغايه دلوقتي اتش عليها غلط. لعيبه جاب ترانسفير، معلش اسف يعني، لعيبه كأن حد ما لعبش الكوره ولا لعب رياضه خالص ولا مارس رياضه جاب. لا لعيبه كويس، لعيبه حلوه. لا مش احتياجات الفرقه خد. لا لعيبه حلوه، لا لعيبه حلوه فين. طب انا اقول لك بس بالراحه في الزمالك. اللي هو لا انا قلت لك فرقه كوره بس. لا بس ماتش سيراميكا احمد حمدي وناصر ماهر وعبد الله السعيد ومحمد عاطف بتاع امبارح ده هتشوفه هيبقى لعيب عامل ازاي. لما نشوف يبقى نعيش الكلام ده. لا مش اهو جوميز عايز، لكن اللي هو لكن جوميز عايز يمشي مين؟ السنه دي ولو حتى محمد عاطف ومهاب وطيابه. لا مهاب بس طالب اعارتهم على الاقل. لكن محمد عاطف لعب، وعلى فكره لعب بشبه تدخل من مجلس الاداره، يعني قال له جربه. لا لعب كويس قوي. لكن هو الخبر بيقول ان هو طالب حتى لو مش يمشوا بس يعاروا السنه الجايه. لا محمد عاطف انا اشتري لعيبه، انا بقول لك طبعا محمد عاطف ومهاب ياسر ومطياب وعلي علوكو اشرف كخ وسمير كمونه عشان الاكل محتاجه. يلعب ايه المشكله؟ لا يلعب محمد هاني، يلعب ده يلعب وده يلعب والله العظيم، وعمر كمال يلعب. والله لو انا في لجنه الكوره في النادي الاهلي والزمالك وقالوا لي محمد هاني مثلا بيلعب في كفر الزيات، بيلعب في دمنهور، اي حته، وروح اتفرج عليه شوفه باك رايت الدوري الممتاز، اقسم بالله العظيم ما هكمل الماتش وهمشي. ده لعيب يعني كلمه مبتدئ قليل عليه، مش ده بقول امكانياته كان مش على شخصه، على الكوره نفسها. ده مين ده؟ اقل من عادي محمد هاني، وكل اللي لعبوا عليه يا كابتن لعيبه كويسه ولا سد معاهم خالص، بدايه من بن شرقي. ده بن شرقي جاب له موتور من كتر الجري وكتر الترقيص، جاب له موتور والله العظيم جاب له موتور. ده شلبي اللي ما لعبش مباراه قمه جاب له موتور. لا ما ترد يا عم. لا ما يرد يقول ايه؟ ما يقدرش ولا انا سايبه يتكلم. انت شايف محمد هاني كده؟ لا هو اي لعيب في الدنيا بيبقى ليه مستوى كده مستوى، لكن جه عليه اوقات محمد هاني كان كويس جدا وهو دلوقتي كويس جدا بدليل اللي هو بيلعب منتخب مصر. انا جه فتره وكنت بنتقده، لكن هو الولد بيركز في الملعب وما بيتكلمش وما بيردش. ودي محمد هاني بيقول لي اينو كل ده انا بعمله. شكرا يا ابني على الثقه الغاليه. لا طبعت الفيديو لغايه هنا، فانت برنس البرانيس المستبرته فاستثنسها. ادي اتاكد ان مدينا لايك بدل الفيديو، مش شايف كرامه كل الشرح في كل مكان، استنونا احنا هني في فيديوهات كتير ضرب نار. سلام.